بعد الجدل الواسع الذي أعقب نهائي كأس إفريقيا 2025 بالمغرب، خرج رئيس الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم باتريس موتسيبي لأول مرة بتصريحات رسمية حاول من خلالها الدفاع عن صورة الكاف وامتصاص موجة الانتقادات التي طالت قرارات لجنة الانضباط. موتسيبي شدد على أن الاتحاد الإفريقي عازم رفقة لجنته التنفيذية ورؤساء الاتحادات 45 الأعضاء على حماية نزاهة وسمعة كرة القدم الإفريقية والحفاظ على قدرتها التنافسية على المستوى العالمي، مؤكدا أن ما حدث في النهائي كان غير مقبول وأثر لديه خيبة أمل كبيرة. رئيس الكاف أوضح أنه اطلع على قرارات لجنة الانضباط التي صدرت يوم 28 من يناير عام 2026، مؤكدا احترامه الكامل لاستقلالية الهيئات القضائية داخل الاتحاد والتزامه بتنفيذ أي قرار يصدر عنها رغم الجدل الكبير الذي رافق تلك العقوبات. وفي خطوة اعتبرها البعض محاولة لاحتواء الغضب المتصاعد، أعلن موتسيبي عن دعوته لعقد اجتماع استثنائي للجنة التنفيذية للكاف خارج أشغال الجمع العام السنوي من أجل مراجعة لوائح الكاف، وعلى رأسها قانون الانضباط، بهدف منح الهيئات القضائية صلاحيات أوسع لفرض عقوبات أكثر صرامة وردعا في حالات الانتهاكات الجسيمة. وأشار موتسيبي إلى أن الكاف تسعى إلى التصدي لكل السلوكيات التي تمس بصورة ونزاهة واحترام كرة القدم الإفريقية أو تسيء إلى سمعتها التنافسية على الصعيد الدولي، مؤكدا أن المرحلة المقبلة ستشهد تشديدا في التعامل مع مثل هذه الحالات. كما تطرق رئيس الكاف إلى ملف التحكيم، مؤكدا أن السنوات الأخيرة شهدت تحسينات كبيرة على مستوى جودة واستقلالية الحكام الأفارقة ومشغلي تقنية الفيديو المساعد في AR ومراقبي المباريات، مع التزام الاتحاد بتخصيص موارد مالية وتقنية إضافية للارتقاء بهذا القطاع ليكون في مستوى أفضل الدوريات العالمية. وأكد أن من بين أولى قراراته منذ توليه رئاسة الكاف ضمان استقلالية لجنة الحكام وتشكيلها من أعضاء مرشحين من طرف الاتحادات الإفريقية 54 إلى جانب نخبة من الحكام الأفارقة المشهود لهم بالكفاءة والنزاهة. وختم موتسيبي تصريحاته بالتأكيد على ثقته في أن الإصلاحات الجديدة والتدابير القادمة ستعيد الثقة في مسابقات الكاف وتسهم في جعل كرة القدم الإفريقية أكثر احتراما وإعجابا على الساحة الدولية، رغم الشكوك التي لا تزال تحيط بقرارات ما بعد نهائي المغرب 2025.